السلام عليكم، مرحبا في دروس مصباح. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا دوزيام كيستيون اللي هو afficher le prénom nom de tous les personnes dont le nom de famille commence par la lettre L. donc اول حاجه خصنا نعرفوا اللي هي عندنا دو كريتير. سي تري امبورطون هاد دو كريتير وملي غادي نشوفوا دابا هي ايطوال. ايطوال نجمه اش كتعني هنا؟ اوبليغاتوار. باغ اكزومبل انا عارف واحد الاسم باش كيبدا مي ما عرفتش باش كيكمل، كنستعمل هاد لا فونكسيون ديال كريتير ايطوال هي اللي كتساعدني. باغ اكزومبل محمد، دونك كريتير هنا اش كتعني ليا؟ انا عارفو باش كيبدا مي ما عرفتش باش كيكمل. يقدر يكون محمد، يقدر يكون اي حاجه، فهمتي؟ يقدر يكون ماشي بالضروره محمد، يقدر يكون اي حاجه، انا غير عارف باش كيبدا وما عارف باش كيكمل. دونك هنا كتلاحظوا معايا les personnes dont le nom de famille commence par la lettre L. donc غادي ندير L étoile في اي كيسيون تلقى commence par دير هذاك لا لتر اللي عندك ايطوال حيت ما عارفش باش كيكمل. وكاينه دوزيام كريتير اللي هي بوين دانتيغوغاسيون. باغ اكزومبل احمد، دونك هنا عندي او، دونك هنا كيكون ديما هادي كتكون وسط من الكلمه، وسط من الكلمه ما عارفش داك الحرف للوسط او لجوج حروف، يقدروا يكونوا ثلاثه، مثلا يقدر يكون اش ام كامله كنعرفها اوت دي، هادشي كامل ما عارفوش كندير هاد الكريتير هادي كوم علامه استفهام. دونك كنظن انه واضح. دونك ندوزو نبراتيكيو لا كيستيون. فوالا. دونك غادي نجيو نكريو نجاوبو على هاد لا كيستيون هذا. غنجيو لكريي توجور، غنجيو لكرياسيون دو روكيت، طلع لي الطابلو كوم توجور. دونك غادي نجي امبلويي اجوتي فيرمي، نجي نكبر لا طاب ديال لومبلويي. اش خاصني؟ خاصني البرينون، اول حاجه البرينون. دوزيام شوز لو نون. فوالا الشون عندي البرينون عندي النوم طابل، عندي امبلويي تيغي ما فيها والو فيد. افيشي غادي نخليهم افيشين بجوج. فوالا. مي الكريتير سي ان تري امبورطون. في البرينون ما طالبين ليا والو، مي في لا كيسيون اش كيقول لك؟ كيقول لك afficher le prénom nom de toutes les personnes dont le nom de famille commence par la lettre L. donc nom de famille commence par la lettre L. غنجي النوم هو اللي كيهمني في الكريتير، والكريتير هنا وغندير كوم لا فونكسيون كوم. غنكتب كوم عادي بالكلافي كوم، وغادي ندير اسباس نكتب ال وندير ايطوال. عارفوا انا كيبدا لا لتر غير ال، ما عارفوش باش كيسيري. دونك كيبدا النوم دو فامي ديال هاد لي بيرسون كيبدا غير ال، ما عارفوش باش كيسيري. صافي هكذا كندير اونطري. فوالا. كنجي اكزيكوتي لا روكيت، ابويي سير لو بوطون اكزيكوتي. دونك فوالا لو ريزلتا. لو ريزلتا كيف ما كتلاحظوا معايا عندي البرينوم ديفيرون مي لو نوم ديالهم عند طلعوا ليا. لاكسيس دار الغوشيرش وطلع ليا غير لي نوم ديال لي بيرسون اللي كيبداو بال. علاش؟ حيت انا طلعت منه وقلت لي من خلال هاد الفونكسيون هادي طلع ليا غير لي بيرسون اللي النوم دو فامي ديالهم كيبدا بال. كيف ما كتلاحظوا معايا لو باج، لامبرت، لا فيغور، والبرينون ديالهم هو هذا روجي، دونيس، إليز. فوالا. enregistrer la requête ديالي، la requête 2 enregistrer.
نخلي السمية ديالها لا روكيت 2. اوكي، نفيرمي لا روكيت ونغوشيرش عليها، نكتب روكيت، نكتب غير ار او، غيطلع ليا لا روكيت اللي ديجا صايبنا اللي مازال ما شافها راه كاينه في الديسكريبسيون في الفيديو. ودخلوا البلاي ليست، راه داير لكم بلاي ليست ديال الانفورماتيك خاصه بالانفورماتيك دو جيستيون، غتلقاو تما غادي نجاوب ان شاء الله على الكيستيون كاملين. فوالا ندخلوا، فوالا لو ريزلتا، لا ريبونس دو لا كيستيون 2 هي هادي. فوالا ما تنساوش اللي مازال متابونا يتابونا، لايك، خلي لي شي كومونتير تحفيزي. شكرا للمشاهده.